أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اختبر نفسك. Test yourself. الوحدتان, the two units, الهادي عشرة واثنا عشرة, 11th and 12th unit. ثانيا secondly التركيب والنحو, grammar and structures. صحيح الأخطاء التي تحتها خط, correct the mistakes which are underlined. So, Mr. Yasini, what is the mistake in the first? نعم نعم كنت سعيدة في العراق. What is the correct one here? سعيدة Saidan. سعيدا. Yes, Saidan. كنت سعيدا في العراق. Yes. Next. الشركة انتقل إلى جدة. آه، الشركة انتقل إلى جدة. No, no, Not no. الشركة. So, Sharika is feminine. شركة. Intakala is آه. masculine. So, we need a masculine word here. Ahmad intakala ila Jeddah. Ahmad shifted or to Jeddah. Ahmad moved So to Jeddah. we will use instead of شركة أحمد. Yes, or any masculine word. You can use Okay. any masculine word Okay. here. أحمد انتقل إلى جدة. Yes. هل معه الجنسية اليمنية يا محمد؟ هل معنا الجنسية اليمنية يا محمد؟ Wrong answer. هل آه أنت هل Wrong answer. أنت هل Wrong أنت answer. هل مع هي الجنسية اليمنية يا Wrong محمد؟ answer. Do you have معك Yemeni nationality? معك Correct. Maaka. معك هل معك هيا تستغرق الرحلة ساعة واحدة. Okay. Wahidatan. لدي مكتبة كبيرة. Correct. يا زينب أي جميعة تختارين؟ Correct. هل شربت القهوة؟ لا. ما ما شر ما ش ما تشرب. ما Wrong, تشرب. wrong ران. answer. ما أشرب Wrong answer. لا ما شربت. Wrong answer. شربت Wrong. آم، شربت ما شربت To ha. شربت Kawa is شربتها feminine, so we need ha, not who. Ha. ما شربنا. Sharibtuha, look here. شربتها. هل شربت القهوة؟ ما شربتها. Akmil biwadi kalimatan sahiha mimma bainal qawsain. Complete by putting the correct word between from what is between the two bracket. So next student.
miss you. Maryam Ibrahim. نعم والد. جدة مدينة جميل جدا. Wrong answer. جميلة جدا. مدينة جميلة. أذهب مع أسرتي إلى شاطئ البحر. إلى الشاطئ البحر. إلى شاطئ البحر. هل أنت هل أنت سعيد هنا يا فيصل؟ أقرأ 3 ساعات تقريبا. هذه صحيفة عربية. أنا أنا إيه؟ هوايتي على القراءة. هوايتي. اقرأ الفكرة ثم أجب نعم بالله. Read the paragraph then answer with yes or no. إبراهيم طالب في okay. Next student Sarah. Yes, Ustad. Read this. Okay. إبراهيم طالب في الجامعة وأخته فاطمة طالبة في الجامعة أيضا. إبراهيم يدرس في كلية التربية وأخته تدرس في كلية الهندسة. وإبراهيم لديه هوايات كثيرة، يحب الرياضة والمراسلة وقراءة. وفاطمة لديها هواية قليلة، تحب القراءة ولا تحب الرياضة والسفر. Okay, tell me these answers. Okay. إبراهيم يدرس الطب. It is wrong, Ustad. هو طالب في الجامعة. هو يدرس تربية. Okay. فاطمة تدرس الهندسة. فاطمة تدرس نعم أستاذ صحيح. أخته فاطمة. صحيح. صحيح. إبراهيم يحب السفر. um, this is a wrong answer. خطأ. فاطمة لديها هوايات كثيرة. wrong answer. هي هوايات قليلة. لديها هوايات قليلة. لديها هوايات قليلة. إبراهيم طالب وفاطمة مدرسة. صحيح أستاذ. لا، فاطمة أيضا طالبة ليست مدرسة. لا. أوكي، فاطمة أيضا طالبة. أوكي. فاطمة تحب القراءة. آم، تحب القراءة. آه، نعم أستاذ صحيح. إبراهيم يحب الرياضة. صحيح. الوحدة الثالثة عشرة 13th unit السفر traveling. الدرس التاسع بعد المئة 109th lesson. Right presentation. الحوار الأول first dialogue. انظر واستمع وعد. الموظف the employee. أي خدمة how may I help you. المسافر لدي حجز إلى جدة. I have a reservation for Jeddah.
وأريد تأكيد الحجز. I want the confirmation of the reservation. هل الحجز على الخطوط السعودية؟ Is the reservation on Saudi Airline? لا، هو على الخطوط الإندونيسية. No, it is on Indonesian Airlines. أين التذاكر? Where are the tickets? هذه هي التذاكر. Here are the tickets. تذكرتي my ticket وتذكرة زوجتي ticket of my wife وتذكرة ابني ticket of my son وتذكرة بنتي and ticket of my daughter. وأين جوازات السفر and where are the passports? هذه هي جوازات السفر. Here are the passports. أين تأشيرة الخروج? Where is the exit visa? هذه تأشيرة الخروج وهذه تأشيرة الدخول. Here it is the exit visa and this is the entrance visa. الرحلة رقم 777. The flight number is 777. تغادر الطائرة الساعة 3 فجرا. The aeroplane will leave at 3 a.m. احضر إلى المطار قبل ساعتين. Get to the airport 2 hours in advance. شكرا, thanks. رحلة سعيدة. Have a happy flight. Mr. Yassini, نعم. you are موظف. المؤظف. Monsieur, do you hear us? Mariam Ibrahim, Oh, yes, I can hear it. you are Musafir you. Okay, start the dialogue. أي خدمتي؟ لدي حجز إلى كدة جدة جدة وأس وأريد أسرة وأريد تأكيد تأكيد الحجز الحجز. تأكيد الحجز. تأكيد الحجز هل الحجز على الخطوط السعودية؟ لا، هو على على ألان خطوط خطوط حدود عند وبيسيات إندونيسيا. إندونيسيا. أين التذاكر؟ هذه هي تذاكر تذكرتي وتذكرة زوجتي. زوجتي وتذكرة تذكرة ابني. تذكرة ابني وتذكرة بنتي. وأين جوازات السفر؟ هذه هي
角撒顿撒顿撒法利 أين تأشيرة الخروج؟ هذه تشيرة الجروج خروج جروس كروس وهذه تأشيرة إندونيسي دخولي إندوكولي الرحلة رقم 700 لا 77 77 تغادر الطائرة الساعة 3 فجرا. شكرا احضر إلى مطار قبل ساعتين. شكرا رحلة سعيدة. رحلة سعيدة. مريم. Mariam, do you hear us? Tara, Yes, Ustad. repeat whatever you hear. Okay. الكتاب الأول. الكتاب الأول. الوحدة 13. الوحدة 13. السفر. السفر. الدرس 9 بعد 100. الدرس 9 بعد 100. الحوار الأول. الحوار الأول. انظر واستمع. انظر واستمع. أي خدمة؟ أي خدمة؟ لدي حجز إلى جدة. لدي حجز إلى جدة. وأريد تأكيد الحجز. وأريد تأكيد الحجز. هل الحجز على الخطوط السعودية؟ هل الحجز على الخطوط السعودية؟ لا، هو على الخطوط الإندونيسية. لا، هو على الخطوط الإندونيسية. أين التذاكر؟ أين تذاكر؟ هذه هي التذاكر. هذه هي تذاكر. تذكرتي وتذكرة زوجتي. تذكرتي وتذكرة زوجتي. وتذكرة ابني. وتذكرة الابن. وتذكرة ابنتي. وتذكرة ابنتي. وأين جوازات السفر؟ وأين جوازات السفر؟ هذه هي جوازات السفر. هذه هي جوازات السفر. أين تأشيرة الخروج؟ أين تأشيرة الخروج؟ هذه تأشيرة الخروج. هذه تأشيرة الخروج. وهذه تأشيرة الدخول. وهذه تأشيرة الدخول. الرحلة رقم 777. رحلة رقم 777. 70. 70. not تغادر أستاذ. الطائرة إن. أوكي أستاذ. الساعة 3 فجرا.
تغادر الطائرة الساعة 3 فجرا. احضر إلى المطار قبل ساعتين. احضر إلى المطار قبل ساعتين. شكرا. شكرا. رحلة سعيدة. رحلة سعيدة. ياسيني. نعم. والآن جاء دورك. انظر والآن جاء دور واستمع وانظر. انظر واستمع. انظر واستمع. وأعد. أي خدمة؟ أي خدمة؟ لدي حجز إلى جدة وأريد لدي حجز تأكيد إلى الحجز. جدة وأريد تأكيد الحجز. هل الحجز على الخطوط السعودية؟ هل الحجز على الخطوط السعودية؟ لا، هو على الخطوط الإندونيسية. لا، هو على الخطوط الإندونيسية. أين التذاكر؟ أين تذاكر؟ هذه هي التذاكر. هذه هي التذاكر. تذكيرتي وتذكيرة تذكرتي زوجتي وتذكرة زوجتي وتذكرة ابني وتذكرة وتذكرة ابنتي ابني وتذكرة ابني وتذكرة بنتي ابنتي. وتذكرة بنتي ابنتي. اوكي. ابنتي. أوكي. وأين جوازات السفر؟ وأين جوازات السفر؟ هذه هي جوازات السفر. هذه هي جوازات السفر. أين تأشيرة الخروج؟ أين تأشيرة الخروج؟ هذه تأشيرة الخروج. هذه وهذه تأشيرة تأشيرة الخروج. الدخول. وهذه تأشيرة الدخول. الرحلة رقم 777. الرحلة رقم 777. 770. تغادر الطائرة الساعة 3 فجرا. تغادر الطيارة الساعة 3 فجرا. الثالثة. 3 فجرا. احضر إلى المطار قبل ساعتين. احضر إلى المطار قبل ساعتين. شكرا. رحلة سعيدة. رحلة سعيدة. We'll stop here and next time inshallah we'll continue. Okay. أوكي إن شاء الله. مع السلامة. السلام عليكم. وعليكم السلام.